تخيل شركة بدون تواصل. كل شخص يعمل بمفرده والمعلومات لا تنتقل بشكل جيد، والتوترات تزداد والمعنويات تنخفض، والنتيجة يتوقف العمل كما يتوقف المحرك بدون زيت. لهذا السبب أصبحت التواصل الداخلي في إدارة الموارد البشرية أمرا أساسيا. إنه الخيط غير المرئي الذي يربط الناس ببعضهم البعض من المتدرب إلى المدير العام. ما هي بالضبط التواصل الداخلي؟ هي مجموعة من الإجراءات التي تمكن الموظفين من فهم ما يحدث بشكل أفضل والتواصل فيما بينهم بشكل أكثر فعالية. لكن انتبه، فهي ليست مخصصة فقط للرؤساء، بل تشمل جميع المستويات من المنفذين حتى أعلى المديرين، وهدفها واضح: خلق علاقات إنسانية أفضل وجو جيد داخل الشركة. عندما يتم تنفيذ التواصل الداخلي بشكل جيد تكون النتائج واضحة، يشعر الموظفون بمزيد من التحفيز ويبقون لفترة أطول في الشركة، مما يعني تقليل حالات المغادرة، ويصبح التوظيف أسهل وتزداد الإنتاجية لأن الجميع يعملون نحو نفس الهدف. باختصار، التواصل الجيد يغير كل شيء. يلعب أيضا 4 أدوار رئيسية يمكن تلخيصها بالحروف A ف M ف إبلاغ عن التغييرات والمشاريع الجارية، تدريب من خلال مشاركة المعارف والمهارات، تحفيز من خلال تقدير عمل كل فرد، وتوحيد من خلال خلق روح الفريق حول نفس القيم. وكيف يمكننا نقل كل ذلك داخل الشركة؟ بفضل أدوات بسيطة لكنها فعالة، مثل الصحف الداخلية أو النشرات الإخبارية كما هو الحال في بنك BMCE، والاجتماعات الدورية كما في إقامة دار السعادة، والملصقات والإنترنت والبريد الإلكتروني المهني، وحتى الفعاليات الداخلية أو الدورات التدريبية كما في الخطوط الملكية المغربية. تسمح هذه الوسائل بتداول المعلومات بشكل أفضل ومشاركة النجاحات وحل المشكلات قبل أن تتفاقم. في المغرب أدركت العديد من الشركات هذا الأمر جيدا. تنظم شركة توتال المغرب اجتماعات منتظمة مع شركائها الاجتماعيين للحفاظ على حوار جيد. ينشر بنك BMCE كل شهر صحيفة داخلية لإبقاء فرقه على اطلاع دائم. وتقوم الخطوط الملكية المغربية بتدريب موظفيها باستمرار لرفع كفاءاتهم. لذا تذكروا جيدا هذه العبارة للامتحان: التواصل الداخلي هو أداة استراتيجية في إدارة الموارد البشرية تتيح خلق مناخ اجتماعي ملائم وتحسين الأداء العام للمؤسسة. لأن نعم، التواصل الجيد داخل الشركة ليس مجرد حديث، بل هو الاستماع والتدريب والتحفيز، وقبل كل شيء بناء ديناميكية بشرية فعالة معا. ومن يدري، ربما غدا ستكون أنت من يدير التواصل في شركة كبيرة.